السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ بخير؟ هانيه؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا على خير. اليوم جبت لكم فيديو جديد فيه شكل اخر جديد على هذا الشكل هذا. كيف ما كتشوفوا، اللون ديالو هو الزرق مع شوية ديال ال gris. المخاد درناهم نص نص، يعني نص مزوق نص simple كيف العاده. بالنسبة للطلامط كيف العادة نفس العبار، يعني 70 على 50، 2 متر في الطول، يعني 4 طلامط كل وحده فيها 2 متر و12 المخده، يعني standard، المخاد standard كل مخده فيها 70 على 60. هادشي اللي كاين اخوتي. بالنسبة للثمن ديال هذه التفريشه فيها الثمن ديالها هو 16000 ريال، توصيل جميع المدن. بالنسبة للناس اللي كاين في مراكش تيكون التوصيل ما بين ساعة ساعتين، حيت نفس المدينة فاش كاينين. وبالنسبة للمدن الاخرين، كازا، طنجه، المهم اي مدينة في المغرب من غير مراكش، راه كيكون التوصيل ما بين 24 ساعة حتى 48 ساعة تقريبا، شي بعض المرات حتى 50 ساعة كاع، على حساب البعد ديال المدينه. واللي بغى يتواصل معنا راه غادي يلقى النمرة ديالنا في صندوق الوصف، يتواصل معنا. واللي عجباتو التفريشه ولكن ما عندوش نفس العبار اللي في هادو، حيت هادو فيهم كيف العادة تنقولوا 2 متر وكل وحده، يعني 4 طلام كل وحده فيها 2 متر و12 مخده. اللي بغى زعما شي عبار اخر من غير هذا وعجبو الثوب، مرحبا، تنصاوبوا جميع المقاسات. ما عليك غير تدخل صندوق الوصف وتلقى النمره ديالنا تما، تصيفط لينا المسائل ديالك، العبارات ديالك، المدينة ديالك، العنوان ديالك، وغادي ن confirmer معاك ان شاء الله المسائل ديالك ونوصلهم لك حتى للدار. وبالنسبة للخلاص راه تيكون ما تتخلص حتى تتوصلك سلعتك وتشدها في يديك، عاد تتخلص ديك الساعه. هذا ما كان اخوتي. وبالنسبة اللي بغى يشوف شكيلات اخرين يدخل القناه، راه فايت لينا حطينا فيديوهات قبل. واللي بغى يشوف chantier وات وديكورات اكثر من داكشي اللي في القناة يدخل لصندوق الوصف، راه غادي يلقى الرابط، يعني ال lien ديال الصفحة ديالنا في الفيسبوك. دخل ت abonna معنا في الصفحة ديالنا في الفيسبوك باش يعود يوصلك الجديد. ونتمنى اخوتي تدعمونا وت abonner او معنا في هذه القناة هذه باش نزيدو نستمروا معكم في الجديد ونزيدو نستمروا في العطاء ديالنا معكم ان شاء الله الرحمن الرحيم، حيت بالدعم ديالكم باش نستمروا ان شاء الله. واللي بغى يشوف شكيلات اخرين كيف ما تنقول يدخل القناة ولا يدخل la page ديالنا، راه ال lien ولا الرابط راه تلقاوه في صندوق الوصف. ونتمنى ت partager و هذه القناة مع الاصدقاء ديالكم، العائلات ديالكم، باش نزيدو نستمروا معكم في الجديد. وكما تنقول، غادي نعاود نكرر، بالنسبة للتفريشه راه فيها 4 طلامط كل وحده فيها 2 متر و12 المخده، 70 في العرض 50 في العلو. كيجيو على حساب التلوقه اللي تيكونوا منهم الارض، بحال على هذا الشكل هذا تيكونوا عاليين، والثمن ديالهم هو 16000 ريال. اللي بغى يتواصل معنا يدخل صندوق الوصف، راه غادي يلقى النمرة ديالنا تما. وهذا ما كان اخوتي، والسلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد.